السلام عليكم متتبعي الاوفياء، مرحبا بكم فيديو جديد على قناتي بوتينه ازد. هاد الوصفه اللي دازت هاد الايام ضجه وبصراحه جربتها ولقيت راحتي عليها، ديال داك السعال المزمن او داك الكحه اللي كتكون صعيبه. يعني واخا بالتريتمون واخا يعني انا 2 قراعي ديال السيرو اللي شربت، ولكن والو ما بغاش يعني تحيد لي حتى جربتها ولقيت الصراحه عليها تحسن الحمد لله. وبغيت نبارطاجيها معكم كما كنبارطاجي دائما معكم شي حاجه يعني اللي فاتني. المكونات جد بساطين. كناخذوا داك الثومه الحمراء، كنديروها في الماء تسلق عادي بميها، كتسلق عادي واحد 10 دقائق ولا 15 دقيقه. من بعد كنقشروها وكنمعسوها هكا عفوا كنمعسوها مزيان هكا بالفرشاة. المكونات الثانيه اللي غادي نزيد، كنزيد 2 معالق ديال العسل الحره. انا غادي نزيدهم مع الخلطه، وكنزيدو نص كاس ديال زيت البلديه. ومن الاحسن تكون داك الزيت اللي حاره، عندي انا الزيت حاره شويه، من الاحسن تكون هذيك. ما كانش ديروا غير الزيت، يعني زيت البلديه اللي عندكم في الدار وصافي. المهم كما قلت لكم كناخذوا يعني 2 معالق ديال العسل الحره، نص كاس ديال زيت البلديه. انا درتي واحد الكميه بسيطه، يمكن لكم يعني الا لقيتوا راحتكم عليها يمكن لكم تدبلوا المقادير. دابا انا ديك الثومه درت غير واحد الراس ديال الثومه، خرجوا لي ديك الدريسات، غسلوهم وردوهم هكا يتسلقوا صافي. كنخلطوا هاد المكونات مع بعضياتهم صافي، وكيجي واحد خليط عادي. وفي المذاق راه ما كتطيبوش داك الثومه ولا ديك الزيت حاره ولا داك العسل، كيبدل كاع الطيبه ديال الثومه ديال الزيت فاش كتكون حاره. صراحه وصفه زوينه وجربتها ولقيت راحتي عليها. يمكن لكم يعني تعطيوها حتى الوليدات الصغار اللي كتكون عندهم ديك الكحه الصعيبه. كنبقاو ناخذوها بحال السيرو، يعني بحال السيرو 3 الخطرات في النهار. ونتمنى ان شاء الله نكون فدتكم بهذا الفيديو. واللي جرب الوصفه وعجباتو ويدعي لي مع الام ديالي بالرحمه والمغفره. شكرا على تتبع الفيديو، السلام عليكم.